السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ألفا فيديو جديد على شين كوميكس نوليدج. إن شاء الله اليوم غادي نحاولو نخدمو مع بعضياتنا واحد ليكزامان دو باساج دوسي نيميرو 4 لابروفيزيونمون موديل لابروفيزيونمون خاص بالتكنيسيان سبيسياليزي اون كوميرس. غادي نخدمو مع بعضياتنا نعرفو كيفاش كيطيح هداك ليكزامان، نحاولو نخدمو لي تيب اي لي في اي بوي نكوريجيو مع بعضياتنا ان شاء الله. هاد ليكزامان هذا ديال 2018 كيف العاده اللي كيبغي الكو ولا اللي بغا ليكزام افيك الكوريجي ديالو غادي يلقاه في لو ديسكريبسيون. على بركه الله ليكزام ديالنا كيكون على هذا الشكل هذا على شكل دي دوسي. غالبا لابروفيزيونمون كتجي لو دوسي نيميرو 4 10 بوان 15 بوان هي مكطح ما كتوصلش، غالبا قليل فاش كتوصل 20 بوان. اليوم ان شاء الله عندنا 10 بوان. نشوف نقراو مع بعضياتنا لا سيتوياسيون اللي عطاونا. قالوا لنا لي برودوي Arganet sont vendus en grande surface. Le chef de rayon cosmétique vous remet la récapitulatif des opérations de stock du mois de décembre 2017 pour le produit Arganet anti-chute et vous demande d'effectuer les travaux suivants. عطانا l'état des opérations ديال خاصة بالشهر ديال شهر 12 2017. لو برودوي اللي عطانا سي لانتي شوت Arganet انتي شوت. بطبيعة الحال دائما لي زيكزام بحال هكا كيعطيونا دي سيتوياسيون. لا سيتوياسيون اللي كيعطيونا كيحاولوا دائما يعطيونا واحد بحال كيحطونا في امر الواقع. انت كيقول لك مثلا راك الشاف د غايون ديالك اللي خدام عنده عطاك واحد لافيش واحد ليطا باش تشوف له داك لي زوبيراسيون ديال داك الشهر 12، يعني شنو خرج شنو دخل شحال بقى في ستوك شنو كان عندنا في ستوك وما الى ذلك. سي بون ليطا اللي عندنا على شكل التالي. عطينا الستوك انيسيال ديالنا، يعني في الاول الشهر ديالنا كان عندنا 108 اونيتي 108 لي زونيتي 108 لي برودوي بالبري ديالهم اللي كان كيتراوح 18 درهم للوحده. كنهضروا على واحد لارغانيت انتي شوت. سي بون قالوا لنا في 5 في 12 جانا واحد البوند سورتي نيميرو 20 خرجنا واحد الكونتيتي شحال العدد ديالها 85. الثمن بقات نفسه ب 18 درهم باش خرجناه. في 15 في 12 دخلتنا سلعه بالبون النمره ديالو 31. سي بون شحال دخلتنا 120 كونتيتي بواحد الثمن اللي هو 17. لاحظتوا ان ملي كنخرجوا داك لا كونتيتي ولا داك لي برودوي اللي عندنا اننا كنخرجوهم بواحد الثمن اللي زايد 18 درهم، ومني غندخلو ب 17 باش كنربحوا. هنا كنلاحظوا الفرق بان كندخلوا السلعه بواحد الثمن وكنزيدوا عليها واحد لامارج اللي غادي نربحوا فيها حنا. سي بون في لو 15 ديسمبر عندنا واحد لو بون دونطري قلناها. عندنا في لو 19 واحد البون دو سورتي نيميرو 22 خرجنا 112 بالبري نفسه 17 درهم. سي بون ابري في لو 22 ديسمبر بون دونطري نيميرو 32 خرجنا دخلنا 30 كونتيتي 30 ديال لي برودوي كونسيرن لارغانيت انتي شوت بواحد البري ديال 15 درهم. عندنا في لو 30 ديسمبر بون سورتي خرجنا 52 ديال لي كونتيتي بواحد البري يونيتير ديال 15 درهم نفسه. سي بون هذه واحد ليطا دوبيراسيون اللي كتبين لنا شنو خرجنا وشنو دخلنا كونسيرن داك البرودوي Arganet انتي شوت في ديسمبر 2017. Les premières questions là en quoi consiste la méthode CMP ou bien CMAP après chaque entrée. C'est bon, des questions de cours. La gestion des approvisionnements, on a besoin de méthodes. On a la méthode FIFO, la méthode LIFO et CMAP. Alors, bien CMAP, il y a deux types, chaque entrée et fin de période. Nous اليوم كيقولوا لنا السؤال ديالنا en quoi consiste la méthode du CMAP après chaque entrée. غادي نضطروا بطبيعة الحال نشرحوها مع بعضياتنا. لا ميثود كماب يعني كل لتر عندها بطبيعة الحال واحد المعنى كما درسنا في اللي سابقين. قلنا بأن سي سي ان كو، ام موين، يو يونيتير اي بي بونديري. كو موين يونيتير بونديري هادي واحد المعنى اون جينيرال. مي هاد لا ميثود كماب عندها واحد لا فورميل. شنو هي؟ عندنا لي موين على لا كونتيتي، يعني كنهضروا على واحد ستوك انيسيال بلس لي نوفيل اونطري على واحد ستوك انيسيال
ici nous notre هادي لا موين ديالنا باش كنخرجوا لا موين سي بون اي بوي كنقسموها على الكونتيتي اللي عندنا هادي كفورميل حنا ما طالبيناش الفورميل بغينا غير نزيدو نفهمو شي شويه طالبين لنا لا ديفينيسيون اون كوا كونسيست هاد لا ميثود كما بطبيعه الحال خاصني نكون حافظها انا ولكن اليوم باش نفهموها نعاودو نراجعوها نديرو واحد الريفيزيون ديالنا نشوفو لا ميثود كما كيقول لنا بان لا ميثود كماب سي اون تكنيك دو جيستيون دو ستوك هادي تقدر تستنتجها بلا ما تكون حافظ لان مادام ذكروا لنا اون كوا كونسيست لا ميثود كماب وحنا يلاه هضرنا على لا جيستيون دو ستوك درنا واحد لي برودوي في واحد الماغازان وانا ماغازيني مثلا في هاد السيتوياسيون فانا كنجيري لي ستوك سي اون تكنيك دو جيستيون دو ستوك qui consiste à quoi? À valoriser les sorties à un coût unitaire et les moyennes des coûts unitaires des entrées du stock initial. C'est bon. يعني إلا جينا مثلا الجدول ديالنا نشرحوها مع بعضياتنا. لا ميثود كماب كتحاول تشوف لنا لي زونطري اي لي سورتي بواحد البري يونيتير وشحال خلينا في الستوك ديالنا يعني كنحسبوا شنو دخلنا وشنو خرجنا باش من بري يونيتير وشحال بقى لنا في الستوك فينال ديالنا سي بون سي اون تكنيك دو جيستيون كنجيو بها لي ستوك اي كونسيست ا فالوريزي لي سورتي كتفالوريزي لنا شنو خرجنا بواحد الثمن يعني د الحبه اي اوسي لي موين واحد الثمن ديال اليونيتير يعني شنو بقى عندنا اي لي زونطري ديالنا et puis aussi le stock initial شنو كان عندنا في stock initial وشنو ولا عندنا في stock جديد سي بون هادي كاجابه لا ميثود كما بطبيعه الحال كاين دي ديفينيسيون اخرى يمكن يكون بالتعبير ديالكم مي كنحاول ديما نبسط ونعطيكم شي حاجه اللي تبقى عاقلين عليها ف première question هي هادي en quoi consiste la méthode KMAP c'est une technique de gestion qui valorise les sorties en prix unitaire et les moyens en prix unitaire pondéré aussi les entrées et le stock initial عندنا المقيطه ديالنا جبناها بسهوله كيقولوا لنا في لا كيسيون الثانيه اللي كتجي تابعه لها يعني متعلقه بها établir la fiche de stock selon la méthode de KMAP après chaque entrée بطبيعه الحال انا مادام حافظ كما غادي نكون عارف كيفاش كنقاد داك الطابلو ديالها فغادي نحاولوا نخدموا لي سورتي لي زونطري بري يونيتير ونشوفوا شحال بقى لنا في ستوك في الاخر ديالنا لو طابلو ديال الماتش ديال لا ميثود كماب هو هذا كيجي على هذا الشكل هذا بالضبط كيكون دائما لي دات ديال لي زوبيراسيون اي لي زوبيراسيون عندنا لي زونطري عندنا لي سورتي عندنا لو ستوك وكل وحده عندنا فيها لي كونتيتي لي كو ولا لو كو unitaire ولا لو بري unitaire et le montant total عندنا la quantité في sortie le coût unitaire le montant et نفس الشيء بالنسبه لي ستوك عندنا كما كنشوفوا في الجدول ديالنا عندنا واحد ستوك انيسيال في لو 1er ديسمبر ستوك انيسيال في لو 1er ديسمبر عندنا لا كونتيتي عطينا هنا 108 بواحد البري يونيتير اللي هو 18 درهم فنعمروا مع بعضياتنا هاد لي زانفو هادو و داك الساعه نحاولوا نكالكولي اوكي كما كنشوفوا عندنا عطينا برومييرمون ستوك انيسيال كنشوفوا هنا ستوك انيسيال عندنا 108 كونتيتي بواحد البريميتير ديال 18 درهم نحسبوها مع بعضياتنا نكتبوا عندنا في ستوك انيسيال ديالنا في لي ستوك يعني شنو عندنا في ستوك عندنا 108 ديال لي كونتيتي بواحد لو كو يونيتير ولا البري يونيتير ديال 18 درهم الا درنا واحد الكالكول بسيطه ديال 108 مضروبه في 18 درهم غادي تخرج لنا 1944 حنا هنايا تخرجنا لو ستوك انيسيال ديالنا يعني عندنا ديجا في ستوك 108 لي كونتيتي بالثمن ديال 18 درهم و الثمن اون جينيرال توتال الا ضربنا البري يونيتير في الكونتيتي ديالنا غادي يعطينا 1944 صا مارش مزيان دوزيامون عندنا واحد لوبيراسيون ديال بون دو سورتي اولا سورتي يعني خرجت لنا السلعه في واحد لا دات ديال 5 في شهر 12 دائما لي دات ديالنا دائما لوبيراسيون كنديروا واحد النوم لوبيراسيون اي بوي عندنا لي سورتي غنجيو لي سورتي فين عندنا هادي اونطري اذا لا هادي سورتي سا مارش غنجي لي سورتي ديالي عندي لا كونتيتي خرجت لي 85 غنجي لي سورتي ها هي سورتي 5 12 2017 خرجت ليا 85 85 برودوي بواحد لو بري يونيتير اللي نفسه اللي سابق مادام ما كيعطيوناش البري اذا راه هو نفسه اللي سابق ديال 18 درهم لونيتي الا ضربنا 18 درهم مضروبه في 85 يونيتي غتعطينا 1530 سا مارش يعني لحد الان واضحه
عندنا ستوك انيسيال ديالنا كنعمرو لي زانفو نورمال وكنضربو باش كنخرجو. عندنا عطاونا في لوبيراسيون الثانيه في 5 في 12 باننا خرجنا السلعه سورتي. كنجيو للسورتي ونعمرو الكونتيتي ديالنا والكوينيتير ونشوفو المونطون. دابا غنجيو للستوك ديالنا نشوفو شحال بقى لنا في الستوك. اذا سورتينا 85 كيعني ان كان عندنا 108 وخرجنا منها 85. شحال بقى لنا؟ بقات لنا 23 برودوي. سي بون. لو كو يونيتير ولا البري يونيتير سي لو ميم ما تبدلناش. عندنا لو مونطون ديال هاد الستوك اللي بقى لنا، يعني 23 كونتيتي اللي بقات لنا كنضربوها في لو بري يونيتير كتعطينا 414. سي بون. Troisièmement, عندنا troisième opération le 15 décembre 2017 عندنا bon d'entrée numéro 31 بواحد لا كونتيتي 120 120 دخلت لنا 120 حبه بواحد الثمن ديال 17 درهم. سي بون. نجيو لي زونطري ديالنا كيف العاده. عملت لاطر ديالي، عملت لوبيراسيون ديالي، غنجي لا كونتيتي. فالكونتيتي ديالي قلنا هي 120 كونتيتي بلو بري يونيتير ديال 17 درهم. 17 مضروبه في 120 هي 2040 درهم بطبيعه الحال. نجيو لي ستوك ديالنا. شنو دابا درنا؟ واش نقصنا لي برودوي ولا تزادوا لنا لي زونطري؟ شنو كيعني لنا؟ اننا غادي نزيدو في 23 زائد 120 سي 143. لو بري يونيتير منين باش دخلنا ما خصناش ندخلو ب 18 ولا غادي نخسرو، ولا خصنا ندخلو بثمن قليل باش نربحو، باش نزيدو واحد لا مارج ديالنا. فدخلناه ب 17 درهم، غادي نجيو نكسبو 17 درهم ديالنا. صح مارش. دابا عندي 17 درهم ديالي مضروبه في 143 حبه اللي عندي في ستوك كتعطيني نورمالمون 2431. لحد الان مزيان. لوبيراسيون اللي كتجي لي من بعد عندي واحد لو بون دو سورتي نيميرو 22 بطبيعه الحال نفس الشيء اللي درنا في السورتي الاولى لونطري غادي نديرو هنايا. غنجيو 19 12 2017 السورتي ديالنا فين نقلبو على سورتي هي هاد لابارتي هادي. كنجيو شحال عاطينا ديال خرجنا في لو سورتي، خرجنا 112 بواحد البري اللي نفسه اللي هو 17 درهم. نديروها بلون نوار باش تبان. اذا 112 مضروبه في 17 هي نورمالمون غادي تعطينا 1940. تنطبقوها ديالنا 1904 عفوا. سي بون. هادي سورتي يعني خرجنا 112 يعني 143 غادي نقصو منها 112 نورمالمون سي 31. البري يونيتير بقى ميم سي 17 اي بوي le montant total 527. عندنا دابا واحد لوبيراسيون دونطري في لو 22 ديسمبر 2017. شحال دخلنا؟ قالوا لنا باننا دخلنا 30 كونتيتي بواحد البري اللي هابط يعني 15. اذا واحد التوتال كيولي 150. 15 في 30 450. دابا انا دخلت شنو غنمشي للستوك ديالي ندخل السلعه ديالي. شنو غادي نزيد؟ 31 بلس 30 يعني 61. البري دخلناه ب 15 يعني ما بقى 17. 15 في 61 915. مزيان. دابا انا في حد الان في 22 12 عندي 61 كونتيتي بالثمن ديال 15 درهم بالمونطون ديال 915. عندي في لو 30 12 2017 une opération de sortie. غادي نحاولو نخرجو. عندنا في لو سورتي ديالنا 30 كونتيتي بواحد البري اللي ما تبدلش يعني كيبقى 15. نعملو لها باش تبان. اي بوي 30 عفوا 52 مضروبه في 15 كتعطينا 780. سا مارش. صورتيناها يعني خرجناها من ستوك ديالنا 61 ناقص 52 9. لو بري بقى الميم 9 في 15 635. سي بون. يعني لحد الان عندنا 9 لي برودوي 15 ثمن درهم الثمن الوحده و135 درهم الطوطال ديال داك السلعه كامله. ستوك فينا اللي بقى عندنا في 31 في 12 يعني في الاخر ديال الشهر ديالنا عندنا 9 لي برودوي
الثمن ديال 15 ب 535. هذه كتكون هي الريزلطه الاخرانيه. بالتالي هنا حنا خرجنا واحد لو طابلو، جيرينا لي ستوك ديالنا وشفنا شحال بقى لنا، شحال كان عندنا في ستوك انيسيال، شنو دخلنا وشنو خرجنا، وصلنا لواحد الريزلطه ديال ستوك فينال. يعني من 108 ديال لي كونتيتي ولينا دابا في 9 في الاخر ديال الشهر. هاد لو طابلو اولا هاد لي زيتا دوبيراسيون خاصه بلاغانيت انتي شوت. بالتالي حنا شنو كنكونوا درنا هنايا؟ فحنا كنكونوا جاوبنا على السؤال الثاني وربحنا 4 ديال النقاط بساطين كما كتشوفوا في الجدول بسيط. يعني كنبدا بستوك انيسيال ديالي، كانت اوبيراسيون دو سورتي كندير سورتي ونقص، كانت اوبيراسيون دونطري كندير اونطري وكنزيد، والعمليه غاديه حتى كنجي لاخر الشهر وكندير واحد ستوك اللي هو فينال. سا مارش. يعني لحد الان عرفنا لا ميثود كماب. يعني واحد لا ميثود سي une technique de gestion de stock qui consiste à valoriser les sorties à un coût unitaire بطبيعة الحال qui est en moyenne بطبيعة الحال des coûts unitaires aussi des entrées et du stock initial. Ça marche. كاين دي ديفينيسيون اخرين مي دائما تمشي للابسط وتمشي لوحده اللي غادي تبقى عاقل عليها. دابا دوزنا ليكزارسيس الاول، ليكزارسيس الثاني اولا لي كيسيون الاول والثاني، عندنا 5 بوين دابا في الراسيت ديالنا، بقاو لنا 5. كيقولوا لنا في الكيسيون اللي جايه on veut présente un extrait de cadencé de shampoing et sérum pour cheveux arganette. حنا دابا فهاد السيتوياسيون غادي نتكلموا ثاني على لو كادونسي من بعد ما شفنا لا ميثود كماب اللي طاحت في هاد ليكزام كماب شاك اونطري. دابا غادي نشوفوا لو كادونسي. يقولوا لنا بان عطينا واحد ليكستري ديال الكادونسي كونسيرن واحد لو شامبوان واحد السيروم، يعني سيروم الشعر وشامبوان الشعر ديال هاد الارغانيت ديال الارغان. عطينا البرودوي، عندنا شامبوان اي سيروم، وعطينا 4 سيمين يعني خاصين بشهر 9. عطينا في السيمين ما بين 4 9 2017 حتى 10 9 2017 كان عندنا في ستوك ديالنا 6 خاصة بالنسبة للشامبوان ستوك انيسيال ديالنا. كوموندينا 15 وبعنا 10. بالنسبة للسيروم كان عندنا 4 كوموندينا 14 وبعنا 12. بالنسبة لا سيمين الثانية ما بين لو 11 بين لو 11 حتى لو 17 في نفس الشهر عندنا في ستوك انيسيال ديالنا 8 برودوي اولا 8 كونتيتي، عندنا 14 اللي ديجا كوموندينا وبعنا 13 كونسيرن شامبوان. بالنسبه للسيروم كان عندنا ستوك انيسيال ديالنا 6 برودوي، بعنا لا كوموندينا عفوا 17 اي بعنا 10. لا سيمين الثالثه لو 18 سبتمبر 2017 حتى لو 24 سبتمبر 2017 من نفس الشهر بطبيعه الحال عندنا في الستوك انيسيال ديالنا 5 كونتيتي بالنسبه للسيروم والشامبوان. كوموندينا 17 بالنسبه للشامبوان اي كوموندينا 14 بالنسبه للسيروم. 14 اللي بعنا من لي فونت ديال الشامبوان و 14 اللي بعنا من لي فونت ديال السيروم. لا ديرنيير سيمين لو 25 سبتمبر حتى لو 30 سبتمبر الاخر ديال الشهر كوم في الستوك انيسيال ديالنا كان عندنا 4 اللي شاطونا وكان عندنا 5 من السيروم، يعني 4 من الشامبوان و5 من السيروم. كونسير لا كونتيتي كوموندينا 17 بالنسبه للشامبوان وكوموندينا 11 بالنسبه للسيروم. لي فونت بعنا 16 اي بعنا 14 بالنسبه للسيروم. هذا واحد لا كادونسي كيكالكولي لنا لا كادونس دي فونت. يعني في غادي نتعرفوا على لو كادونسي، حيت بين لي كيسيون عندنا اكوا سير ان كادونسي، شنو كنعنيو بلو كادونسي. لاحظتوا ناس كيبين لنا باننا شنو عندنا في ستوك انيسيال، شنو عندنا في الكونتيتي كوموندي، شنو ليفغينا وشنو بعنا. فكنديو واحد الفكره، كناخذ واحد الفكره على شنو هو لو كادونسي. بطبيعه الحال راه ما تدخل ليكزام تكون عارف، مي لا قدر الله ونسيتي كيبقى كيبان لك كتوضح الامور ملي كتقرا لو كادونسي شنو هو، ولا ملي كتقرا داك التي بي. سي بون نشرحوا مع بعضياتنا لو كادونسي. كيقولوا لنا بانه سي ان دوكيمون كي بيرمي دو كالكولي لا كادونس دي فونت. الا لاحظتوا قلنا بانه كيبين لنا شنو في لو ستوك انيسيال، شنو كوموندينا، شنو ليفرينا وشنو بعنا، يعني كيبين لي الوتيره ديال البيع d'une période pour en déterminer la quantité à commander ديال واحد البيريود محدده. يعني في هذا لو كادونسي كيبين لنا البيريود ديال سبتمبر. il aussi enregistre pour chaque référence le stock initial. كاع لي ريفيرونس كيعطيني واحد ستوك انيسيال ديالهم اي لي زونطري
اي لو ستوك انيسيال. فالا جيتو تشوفوا في ليكزومبل اللي عاطينا هنا راه كلهم عندهم ستوك انيسيال. سي بون ستوك ديال الديبي د لا سيمين ولا ستوك انيسيال دائما كيكالكولي لنا لا كادونس دي فونت، يعني في هاد السيمانه ها شحال ها شحال ها شحال، وها باش دخلنا في السيمانه الجايه ستوك انيسيال ديالها، وها باش دخلنا عفوا الى غايه الاخر ديال الشهر فاش كنلقاو واحد الستوك اللي هو فينال شحال بقى لنا. فا كوا سير ان كادونسي؟ لو كادونسي كيكالكولي لنا لا كادونس دي فونت. C'est un document qui permet de calculer la cadence des ventes d'une période pour en déterminer la quantité à commander. باش كنديتيرمينيو داك الكونتيتي اللي خصنا نكومونديو اللي خصنا نجيبو للسوسيتي واللي خصنا نبيعو. سي بون. هذا واحد البوان اللي صراحه ما خاصش الواحد يضيع، يعني بسيطه، يعني حتى ما تكونش حافظ غير تكون فاهم تقدر تجاوب على لو كادونسي. عندنا دوزيام كيسيون à partir des données du cadencier calculer la livraison reçue chaque semaine. يعني هاد لا سيمين هاد لا سيمين هاد لا سيمين هاد لا سيمين كل سيمين بوان 4 بوان غادي نكالكيليو عفوا لا كونتيتي ليفري، لا كونتيتي اللي تليفرات بالنسبه لشاك سيمين. لا كونتيتي ليفري عندها واحد لا فورميل بحال لي فونت، بحال ستوك انيسيال، بحال ستوك فينال. لا كونتيتي ليفري لا فورميل ديالها سي لي فونت موان لو ستوك انيسيال بلس لو ستوك فينال. مثلا باش نخرجوا هاد لي فونت هاد لا كونتيتي هادي، باش نخرجوا هاد لا كونتيتي هادي ليفري ديال الشامبوان وديال السيروم، خاصنا ناخدو لي فونت ديالنا نقصوا منهم لو ستوك انيسيال باش بدينا في لا سيمين، ونزيدو عليهم لو ستوك فينال اولا لو ستوك اللي كيتسمى ستوك انيسيال ديال السيمين اللي داخله. ففي هاد السيمين هنا راه كيتسمى ستوك في انيسيال، ولكن بالنسبه لا سيمين اللي قبل منها فهو ستوك فينال. كنتمنى الامور تكون واضحه، يعني ما نعقدش عليكم. هانتوما ستوك انيسيال كونتيتي ا كوموندي، حنا في سيمانه دابا لي فونت اللي خصنا نخرجوا لا كونتيتي ليفري لا ليفريزون. حنا دابا سالينا سيمانه، السيمانه الداخله كنبداو هاد السيمانه بستوك انيسيال، ولكن بالنسبه للسيمانه الاخرى راه ستوك فينال ديال السيمانه ديال هاد السيمانه. يعني هاد السيمانه عندها ستوك انيسيال ديالها، بالنسبه لهاد السيمانه كيتسمى ستوك فينال. باش سالينا هاد السيمانه كندخلو به السيمانه الجايه، ونفس الشيء كيطبق على الاسابيع اللي جايين. سي بون. نكالكولو مع بعضياتنا هاد لو تي بي. عندنا بالنسبه لا ليفريزون الاولى عندنا نطبقو غير الفورمول ديالنا، عندنا كتساوي لنا لي فونت موان لو ستوك انيسيال بلس لو ستوك فينال. نخدموها مع بعضياتنا. عندنا لي فونت يعني 10، كنزيدو عليهم كنقصو عليهم 6 ديال ستوك انيسيال، اي بوي كنزيدو عليهم ستوك فينال ديال السيمين اللي داخله هي 8. فشحال غادي تخرج لنا؟ سي 12. سي بون. 10 ديال بعنا 10 الحبات، حيدنا 10 حيدنا منها شحال بقات لنا، شحال كان عندنا؟ يعني بقاو لنا 4، زدنا عليهم ستوك فينال شحال بقى لنا في الاخر اللي هي 8، خرجت لنا 12. اذا ليفرينا 12 البرودوي. نفس الشيء بالنسبه للسيروم، بعنا 12 البرودوي، حيدنا منه 4 اللي 4 ديال لي برودوي اللي كانوا عندنا ديجا في الستوك، وزدنا عليهم شحال بقى لنا في الاخر في الستوك ديالنا اللي هي 6. نورمالمون غادي تخرج لنا 14. لا ليفريزون بالنسبه لا سيمين الثانيه، لاحظوا هنايا شنو غادي ستوك انيسيال وستوك فينال كيفاش غادي يولي. بعنا 13 8 كانت عندنا في ستوك انيسيال، ستوك فينال ديالنا هو هذا ديال لا سيمين اللي تابعه. وعاوتاني بالنسبه لهاد لا سيمين لاحظوا ملي غادي نوصلوا لها فين غيولي ستوك فينال ديالها. اذا 13 لي فونت ناقص 8 اللي كانوا عندنا في لو ستوك انيسيال بلس ستوك فينال اللي هي 5 كتخرج لنا 10. سي بون. نفس الشيء نطبقوه بالنسبه لو سيروم، عندنا 10 برودوي نقصوا منهم 6 هي 4، نزيدو عليهم 5 هي 9 ديال لي برودوي ديالنا. لا سيمين لا تخوازيام سيمين، لا سيمين الثالثه، لاحظوا معايا 17 اللي بعنا في هاد السيمين كنرجعوا للستوك انيسيال اللي كان هو ستوك فينال ديال السيمين اللي قبل هي 5، يعني 17 كنقصوا منها 5 ونزيدو عليها ستوك فينال اللي هو ستوك انيسيال ديال السيمين اللي داخله اللي هو 4. ف 17 ناقص 5 زائد 4 نورمالمون تخرج لنا 16. نطبقوا نفس الشيء، يعني 14 لي برودوي نقصنا منهم 5 اللي كانوا عندنا في ستوك انيسيال وزدنا عليهم 5 اللي بعنا، فكيبقى المونطون وهو 14.
لا ليفريزون بالنسبه لا سيمين الثالثه عندنا لي فونت ديالنا 16 خصنا نقصو منهم 4 اللي كانوا عندنا في ستوك انيسيال وغادي نزيدو عليهم ستوك فينال اللي هو 3 غادي تخرج لنا 15. نفس الشيء بالنسبه للسيروم 14 لي فونت ناقص 5 ستوك انيسيال زائد 3 بالنسبه للستوك فينال كتعطينا نورمالمون 10. سي بون. باش كنكالكوليو لا ليفريزون سي لي فونت موان لو ستوك انيسيال بلس لو ستوك فينال. ça marche. اذا عرفنا لا كادونسي، عرفنا كيفاش نخدموه، عرفنا لا ميثود كماب كيفاش نخدموها، عرفنا شنو كتعني اي بوي اوسي لا ديفينيسيون ديالها. كان هذا هو ليكزامان د لا بروفيزيونمون دي بوين بساطين ما خاصش حتى واحد يضيعهم بطبيعه الحال. جو vous remercie pour votre attention. نتمنى نكون قربتكم شويه من لا بروفيزيونمون كيفاش كتجي في لي زيكزامان دو باساج. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.